يا ناس الخير، بيبا شاف معاكم. اليوم درنا لهم طعام، واش نحكي لكم، المرة اللي فاتت تعجبهم عاودوا طلبوا طعام تاعنا، رانا عاودنا درناه كيما راكم تلاحظوا، راه سخون يشهي ما شاء الله البنه. واش نحكي لكم، لازم ندير لكم نهار وندير لكم الطعام تاعي تشوفوا كيفاش نخدموا باش تطبقوا الوصفة وان شاء الله يعجبكم. هكذا كيما راكم تلاحظوا معايا، هكذا même كي تغطوه دائما خلوا له شوية يضربوا الريح. روحوا نديكم معايا. اعطوني هادي شوربة، اعطوني شيفونه نهار، رمي لي شيفونه سربيته قيقيه صحيت. نوريكم هادي شربتنا la vapeur هاي بزاف كما راكم تلاحظوا، شوربة فريك درنا لها les côtes ورمينا لها morceau تاع دجاج، وهذه المرقه تاع الطعام كما راكم تلاحظوا. دوكا نروحو نوريكم les salades، خلوها تكمل. هنا وجدنا النعناع والحشيش، ديكم معايا هكذا نوريكم غير les assiettes اللي يوجدوا تاع les salades، الاخت خيره تخدم فيهم. شوفوا حنا la carotte نرابيو لها الثوم، نقطعوا لها معدنوس، نعصروا لها القارص، نديروا لها زيت الزيتون. دوكا نروحوا عند الاخ ناهر او معانا ناهر يقطع لنا في البصل، قطع طوماطيش كيما راكم تلاحظوا. نزيدو نولي لكم يتكريسي خيره les salades. ومن بعد نكملوا معاكم معايا. شوفوا هاي ديك المرقه تاع الطعام كيما راكم تلاحظوا، ما سيباريتش من عندها اللحم، خليته باش يقعد لي سخون وما ينشفليش، parce que اللحم البقري شفتوه ينشف، كون نحوه la sauce ينشف. هادي شوربة les salades، مازال انا بدينا، مازال ما داولناش الفرواش، وان شاء الله يتولونا في كلش. هذا طعام هم les salades اللي كريسيناهم، قلت لكم كريساتهم الاخت خيره ويعاون فيها ناهر كما راكم تلاحظوا معايا. هايديك l'assiette هنا مازال ما هكذا، روحوا معايا نديها هكذا كما راكم تلاحظوا. ودوك او لحقنا الخبز، هذه la vinaigrette، يعني خصنا تاويل، ان شاء الله تحضروا معنا كاع في التاويل اللي خصنا، ان شاء الله تكونوا كاع معنا. هنا درنا لهم les fourchettes les cuillères، هاي ديك la cantine كما راكم تلاحظوا معنا.